بيبدأ الفيلم مع ديبي بطلة فيلمنا النهاردة، وبنشوفها وهي خارجة من السجن بعد ما قضت فيه 5 سنين، وده لأنها حرامية محترفة جدا ونفذت عمليات سرقة كتير قبل كده. فبيقول لها الضابط إن هي هتخرج خروج مشروط، وبيأكد عليها إنها متتعاملش مع أي شخص ليه سجل إجرامي قبل كده. فبتقوله ديبي إن هي هتخرج تدور على شغل وترجع علاقتها بأصحابها وتعيش في سلام، لكنها مجرد ما بتخرج بترجع تاني للسرقة، وبتروح لمحل كبير بيبيع منتجات تجميل وبتسرق مجموعة من المنتجات بدون حتى ما تبص على سعرهم، وبتروح للكاشير بكل ثقة وبتديها الحاجات اللي سرقتها وبتقول لها ان هي عايز تعمل لهم استرجاع. فلما بتسألها البنت على الفاتورة بتقول لها ان الحاجات دي هي ما فتحتهاش بس الفاتورة مش معاها، وبتتهم ديبي البنت اللي هي مش مرنة في التعامل مع الزباين. البنت بتتوتر جدا. ديبي بتقول لها ان هي خلاص رجعت في كلامها ومش هتعمل استرجاع، وبتطلب منها تحط لها حاجات في شنطة وبتاخدهم وبتمشي ومحدش بيقدر يكشفها. بعدها بتروح ديبي لفندق كبير وبتكون عايزة تقضي ليلة هناك من غير ما تدفع فلوس. فبتشوف عيلة بتعمل مغادرة من الأوتيل لأنهم خلاص بيكونوا مسافرين. فبتقرب ديبي منهم وبتعرف إن واحدة من العيلة دي اسمها مونيكا، وبتستنى أول ما بيخرجوا من الفندق وبتتصل بالريسبشن وبتقولهم إنها مونيكا، وبتعرفهم إن طيارتها اتأجلت وإنها عايزة ترجع تاني لنفس الأوضة اللي كانت فيها. فبيحجز لها الفندق بالفعل نفس الأوضة. فبتقضي ديبي الليلة في الأوتيل من غير ما تدفع فلوس. وفي الوقت ده بنشوف لو اللي عندها البار بتاعها، وبتكون لو بتغش المشروبات اللي بتقدمها للزباين وبتخدعهم وبتخلطها بالمية. وبتوصل لها رسالة من ديبي بتقول لها ان هي خرجت من السجن وعايزة تقابلها. تاني يوم ديبي بتروح تزور قبر ابوها وبتقابل هناك راجل عجوز اسمه روبن، بيقول لها ان مش لازم تعمل الشيء اللي بتخطط له لان اخرته انها ترجع السجن مرة تانية. فبتقوله ديبي انها عمرها ما هترجع السجن مرة تانية ابدا، وبتسيبه وبتمشي. وبتيجي له وبتاخد ديبي بعربيتها، واول ما بتركب ديبي العربية بتسأل له اذا كانت وفرت التمويل ولا لا. فبتقولها له ان هي معرفتش توفره لانها ما تعرفش هما يسرقوا ايه لحد دلوقتي. فديبي بتقولها ان هما يسرقوا عقد توسان، وده عقد الماس غالي جدا ثمنه اكتر من 150 مليون دولار، والعقد ده موجود في شركة كارتيل المجوهرات وموجود في قبو عمقه 15 متر تحت الارض. فبتسألها له هما هيوصلوا للعقد ده ازاي، وتقولها ديبي ان العقد هو اللي هيجي لحد عندهم. وبعدها بتاخدها ديبي بيروح المعرض لوحات، وهناك بيشوف كلود حبيبها القديم واللي اول ما بيشوفها بيخاف وبيحاول يهرب منها. فبتمسكه ديبي فبيقولها انه كان ناوي يكلمها. فبتضحك ديبي وبتهدده بسكينة صغيرة معاها وبتسيبه وبتمشي. تاني يوم بتروح له مع ديبي لمعرض بتفتتحه فنانة مشهورة اسمها تيفاني، وبتقول ديبي لصاحبتها وبتقول ان تيفاني هي الوحيدة اللي ممكن تخلي صاحب عقدة توسان يخرجه من مكانه ويلبسه لها. وطلع ديبي ان هما لازم يدوروا على مصممة ازياء في اسرع وقت علشان تقنع تيفاني بتصميماتها وتبقى مسؤولة عن لبسها في الحفلات اللي هتحضرها، وكمان تقنعها ان هي تلبس عقدة توسان يوم حفلة متحف متروبوليتان، وساعتها هما يقدروا يسرقوه منها وهي لابساه بسهولة. وبعد وقت مش كبير بينجحوا انهم يلاقوا مصممة ازياء وبيختاروا واحدة عندها نقطة ضعف علشان يقدروا يقنعوها بسهولة. والمصممة دي اسمها روز، ونقطة ضعفها انها مديونة بمبلغ كبير جدا للضرايب. وبيروح عرض ازياء عاملاه روز وبيكون عرض فاشل جدا. فبيقابلوا روز وبيقعدوا يتكلموا معاها عن خطتهم وبيقنعوها انها تشترك معاهم علشان تقدر تسدد كل الديون اللي عليها وترجع تشتغل مرة تانية. فبتضطر روز انها توافق على عرضهم. بعدها بتطلب ديبي من لو تدور لها على هاكر محترف علشان يساعدهم في العملية اللي بيخططوا لها. وتاني يوم بتسافر ديبي على الهند، وهناك بتقابل بنت اسمها ايميليت بتكون خبيرة في المجوهرات لانها بتشتغل فيها من سنين، وبتعرض عليها ديبي تشتغل معاها. فبتسألها عن الوقت اللي هتحتاجه علشان تفك عقد مكون من 8 اجزاء لكذا قطعة. وفي الاخر بيتفقوا وبتقنعها ديبي انها تيجي معاها المهمة. وبعدها بترجع ديبي لامريكا. فبتلاقي له قدرت تلاقي بنوتة شاطرة بتشتغل في الهاكر واسمها نيل، وبتقول له ان نيل قدرت قبل كده تخترق كاميرات متحف كبير جدا في امريكا. فبتفرح ديبي وبتعرفها على نفسها. تاني يوم بترتب ديبي مقابلة روز مع ممثلة مشهورة. الممثلة دي بتكون منافسة لتيفاني وبتغير منها. فبينزلوا صورة للممثلة مع روز في الجرايد، وبينتشر خبر على ان روز هي اللي هتصمم الممثلة دي كل فساتينها. ولما بتشوف تيفاني الاخبار
الانتظار. بتتضايق جدا وبتحس بالغيرة، وبتطلب من المساعدة بتاعتها انها تكلم روز وتتفق معاها ان هي هتصمم لها الفستان اللي هتحضر بيه حفلة متحف متروبوليتان. وبتحاول تيفاني انها توصل لروز، لكنها ما بتردش عليها غير بعد فترة، وده زي ما ديبي قالت لها، لان ده هيخلي تيفاني تتمسك بيها اكتر. وبعد فترة بيتقابلوا، فبتطلب تيفاني من روز انها تصمم لها فستانها وتكون مسؤولة عن الشكل اللي هتظهر بيه يوم الحفلة. فبتقبل روز، وبكده بتكون الخطة ماشية زي ما ديبي عايزة بالظبط. بعدها بيقابلوا كونستانس، واللي بتكون سارقة محترفة جدا. بتشوفها ديبي وهي بتسرق ساعات الناس في الشارع، وبتعجب بيها بسبب خفة ايديها في السرقة. فبتكلمها ديبي بعدها وبتحكي لها عن العملية، وبتوافق كونستانس انها تشتغل معاهم. وبعدها بتروح ديبي لصديقة قديمة اسمها تامي، واللي بتكون متخصصة في بيع المسروقات، وبتطلب منها ديبي انها تكون ضمن فريقها وتشارك معاهم في سرقة العقد. فبترفض تامي بشدة، وبتقولها ان هي متجوزة دلوقتي وعندها اسرة. لكن لما بتقولها ديبي عن المبلغ اللي ممكن تاخده، بتوافق تامي فورا. واخيرا بتتجمع ديبي مع فريقها، وبتشرح لهم خطتها بالتفصيل. وبتكون روز مهمتها انها تقابل تيفاني مرة تانية، وتقنعها ان هي لو لبست العقد ده هتكون ملفتة للنظر جدا، وده هيخلي شكلها مميز جدا في الحفلة. وبتقول ديبي لنال على دورها، واللي هيكون اختراق كاميرات الحفلة علشان يقدروا يدخلوا المتحف بسهولة. وبتشجعهم، بتقولهم ان بعد 5 اسابيع بس حياتهم هتتغير لو خطتهم في سرقة العقد نجحت، وكل واحدة فيهم هيكون معاها 16 مليون دولار. تاني يوم بيبدأوا ينفذوا خطة ديبي، وبتروح روز مع إيميلي لدار كارتيه اللي فيها العقد، وبيقدروا يقنعوا المدير المسؤول انه يوافق ان العقد تلبسه تيفاني في الحفلة. وبتطلب روز تشوف العقد علشان تحدد اذا كان مناسب لتيفاني ولا لا. وفعلا بينزلوا القبو علشان يشوفوا العقد، وبتكون الخطة ان روز تعمل مسح ضوئي للعقد علشان تقدر تامي تعمل منه نسخة تانية. لكن ما بيكونش فيه شبكة في القبو لانه على عمق كبير جدا، فبالتالي مش هيقدروا يبعتوا الصورة لتامي. فبتقول روز ان هي محتاجة تشوف العقد في نور الشمس، وفعلا بيطلعوا من القبو. بتقدر روز ان هي تصور العقد بالنضارة اللي معاها، وبتبعت الصورة لديبي اللي بتديها لتامي، وبتقدر تعمل نسخة طبق الاصل من العقد. ولما بيجهزوا النسخة المزيفة، بيبدأوا يترددوا على المتحف اللي هتتعمل فيه الحفلة علشان يدرسوا المداخل والمخارج بتاعة المكان. وبتقول ديبي ان هما لازم يزرعوا كاميرا في قاعة اجتماعات ادارة المتحف، وفعلا بتقدر نيل بمساعدة كونستانس انهم يعملوا كده. والخطة اللي بعدها بتكون خاصة بنيل، وبتطلب ديبي منها ان هي تخترق كاميرات المراقبة في المتحف. فبتدور نيل على الاكونت بتاع مسؤول الكاميرات في المتحف، وبتعرف انه بيحب الكلاب جدا، فبتبعت له صورة فيها كلاب. وبمجرد ما فضوله بيخليه يفتحها، بتقدر نيل بسهولة انها تخترق جهازه وتتحكم في كل كاميرات المراقبة. في الوقت ده بيكون باقي ان واحدة من الفريق تدخل ضمن الفريق المنظم للحفلة علشان تقدر تدخلهم كلهم الحفلة، وكمان علشان تقدر تساعدهم لو حصلت اي مشكلة جوه. وبتقوم تامي بالدور ده، بتروح للشركة المنظمة وبتقدم فيها وبتتقبل، وبتقدر انها تدخل الشركة، وبتصور لهم قائمة الضيوف اللي هتدخل الحفلة ومكان جلوس كل واحد فيهم. وبيلاقوا كرسي فاضي جنب تيفاني هيقعد فيه حبيبها. فبتقرر ديبي انها ترتب لها ميعاد مع كلود تخليهم يتقابلوا اكتر من مرة في نفس المكان وكأنها صدفة، وبتنجح انها تخليهم يرتبطوا ببعض من غير ما تظهر هي في الصورة. وده لانها كانت عايزة تسرق العقد وتخلي كل الناس تتهم كلود بسرقته علشان يتحبس زي ما كان سبب في حبسها زمان. وبتفتكر ديبي لما كلود كان بيسرق معاها في مرة، وقرر انه يغدر بيها ويبلغ الشرطة عنها علشان يتخلص منها وياخد كل الفلوس لوحده. وبتيجي يوم الحفلة اللي بتتعمل في المتحف، وبيوصل العقد لتيفاني، وبتكون روز مع تيفاني في اوضتها علشان تجهزها. وفجأة بتحصل لهم مشكلة كبيرة لما بتكتشف روز ان العقد بيفتح بمفتاح خاص بيه. فبتصور روز المفتاح من غير ما حد ياخد باله، وبتبعت الصورة لديبي. فبتتصرف نيل وبتقول ان هي عندها حل، وبتكلم اختها الصغيرة الخبيرة في الحاجات دي، وفعلا بتقابلهم وبتديهم مفتاح يقدر يفتح العقد بسهولة. وبيفرحوا جدا ان المشكلة اتحلت. وبعدها بيغيروا لبسهم وبيستعدوا لليوم اللي بيخططوا له من 3 أسابيع. وفي الوقت ده بتكون تيفاني دخلت الحفلة وهي لابسة العقد ومعاها روز وكلود. وبتقدر ديبي ان هي تدخل الحفلة، وبتفضل قريبة من تيفاني ومراقبة كل تحركاتها. في الوقت ده بتكون له في المطبخ، وبتتنكر وسط الطباخين، وبتحط دواء لتيفاني في طبقها بيخليها تدخل الحمام على طول. وفعلا بتنجح اول خطوة، وبتاكل تيفاني طبقها كله، وبتجري بسرعة الحمام. وبتكون كونستانس مستنيها جوه الحمام، وبتسرق العقد من رقبتها بخفة يد، وبتحطه على صينية فيها اطباق داخل المطبخ. وفي المطبخ بتكون ايميلي مستنياها، وبتاخد العقد من الصينية وبتخبيه، وبتدخل الحمام وبتقعد تفككه وتقسمه لقطع صغيرة زي ما ديبي قالت لها.
في الوقت ده بتكون تيفاني خرجت من الحمام، وبيلاحظ الحراس ان تيفاني مش لابسه العقد، فبيدخلوا الحراس يدوروا في الحمام ومش بيلاقوا حاجه، فبيبلغوا امن المتحف انهم يقفلوا كل الابواب علشان يفتشوا المكان كله ويمنعوا اي حد انه يخرج، لانهم لازم يلاقوا العقد اللي تمنه 150 مليون دولار. وفعلا بيجمعوا الضيوف في مكان واحد علشان يفتشوا القاعه، وبيروح واحد من الحراس يفتش المطبخ، وبيقرب من الحمام اللي فيه ايميليت، وبتكون لسه مخلصتش تفكيك العقد، لكن لما بتشوفوا نيل في الكاميرات بتبلغهم بسرعه. فبتقول ديبي لتامي تطلع العقد المزيف اللي هم عاملينه وتعمل انها لقيته واقع في الميه، وفعلا تامي بتعمل كده، وبيخرج الحارس من المطبخ وبيمشي. في الوقت ده بتروح كونستانس لإيميليت الحمام، وبتاخد منها العقد بعد ما فككته لأجزاء، وبتدي لكل واحدة في العصابة جزء. في الوقت ده بتروح ديبي لكلود وبتخبط فيه بالغلط من غير ما تكلمه وبتمشي، وبعدها بتخرج كل العصابة من الحفلة. تاني يوم بيكون العقد رجع دار كارتيل المجوهرات، ولما بيفحصوه بيكتشفوا ان عقده مزيف، فبيبلغوا الشرطة على طول. وبيوصل الضابط جون وبيبدأ التحقيق مع كل مشتبه فيهم في الحفلة، وبيحقق جون مع تيفاني وبيسألها عن ديبي، وبتقوله انها متعرفش حد بالاسم ده، فبيسألها اذا كانت قعدت مع كلود لوحدهم وهي لابسة العقد، فبتقوله برضه لا. وبعد ما بيخلص التحقيق بتكون ديبي متجمعة مع العصابة في بيت لو، وفجأة بتدخل تيفاني البيت، وبنعرف انها كانت مشتركة معاهم في العملية، وبنعرف ان الوقت اللي كانت روز فيه بتصور العقد تيفاني شافتها، فاضطروا انهم يعرضوا عليها انها تكون واحدة من الفريق. فبتقول تيفاني لديبي ان محقق جون شاكك فيها، فبتقول لها ديبي ان هي مخططة لكل حاجة، وبيتضح انها لما خبطت في كلود حطت جزء من العقد في جيبه علشان تتوجه له هو تهمة سرقة العقد. وبعدها بتروح ديبي لجون وبتقوله ان هي عارفة مكان جزء من العقد، وبيسألها جون عن الباقي، فبتقول ان هي متعرفش غير مكان جزء واحد بس، والجزء ده موجود مع كلود. بيقولها جون ان هو مش هيقدر يفتش بيت كلود الا لو كان معاه دليل، فديبي بتبعت تيفاني بيت كلود عشان تصور الجزء اللي من العقد مع كلود، وفعلا تيفاني بتقدر تعمل كده، وتاني يوم بيتقبض على كلود، وبكده بتكون القضية اتقفلت. في الوقت ده تيفاني بتكون مع العصابة وبتسأل ديبي ازاي كل واحدة تاخد 16 مليون دولار وفي جزء ناقص من العقد، فبتضحك ديبي وبتقول لها انها ما عملتش كل ده علشان تسرق العقد وبس، انها قدرت تستغل الفوضى اللي حصلت في الحفلة وسرقت كل المجوهرات اللي كانت هناك. وطول كده نصيب كل واحدة فيهم هيعدي 30 مليون دولار، وبتاخد كل واحدة منهم فلوسها وبيعملوا اللي كان نفسهم فيه طول عمرهم. وبكده بتكون ديبي انتقمت من كلود اللي غدر بيها. واللي هنا بيخلص الفيلم، نتقابل في الفيلم الجاي. شكرا ليك يا صديقي.